اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين.
اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا